البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى اموركم كلها تكون بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في روتين جديد، في فيديو جديد. المهم البنات، دابا غنبدا نصور معكم يعني كيف نصور هذاك الشيء اللوحو. المهم كيما شفتوا معايا الفيديوهات القبلين اللي لحت من قبل، هادوك راه كانوا تصوروا شحال هادي. كاين شي بعض الفيديوهات اللي دازت عليهم عام. راه غتشوفوا واحد الفيديو ديال تاع مراكش اللي لحت، رانا كتبت فيها مراكش 2018. هذاك الفيديو كتصورته في العام 2018، يعني يمكن في ما عرفت واش شهر 3 ولا شهر 4، مبقيتش عاقله. وصراحه ما كتبش باش انا ندير ليه المونتاج، يعني عكزت عليه صراحه. يلا دابا ساليت ليه ولحتو ليكم. المهم دابا غادي نولي ان شاء الله نلوح لكم داكشي اونلاين. وكنتمنى البنات الفيديوهات ديالي ينالوا الاعجاب ديالكم، وكنتمنى نكون اللي كنعطيكم شي حاجه اللي تستافدوا منها. المهم البنات كما كتشوفوا معايا هنا راه كاينه الضبابه بحال تكون شتا، كاين البرد، عايشين رموت ديال البرد. المهم البنات انا هنايا شعلت الفاخر. المهم شعلت الفاخر باش نطيب فيه الغداء، ومن هانيت باش يسخن ليا الدار. مع دابا عرفتي على البرد، الكز ديال البرد، شبعنا برد. درتو في البوطه تسخن. حيده سلمى حيدي، صافي يلا حيد هانتي صافي. ولكن البنات ردوا البال، ردوا البال، يعني ما ديروش الفاخر تسخنوا به الدار. يعني راه هو الفخر يعني راه كيشرب هو الاكسجين. شحال واحد تخنق به. المهم انا هنا الا كنت غنسخن به الدار كندير غير شويه، اولا كان مثلا كنشعلو هكا نطيب فيه الغدا بالنهار، وكنخليه يسخن ليا الدار. وبالليل عاوتاني الا كانت الدار عندي بارده كنديرها واحد شويه، مثلا هاد 2 طريفات صافي كنسخن بهم الدار ونحيدو نطلعو للسطح. يعني ما تحطوش في البلاصه فاش غادي تنعسو، حيت هو راه كيشرب هو الاكسجين. هنايا غادي ندير زعلوك. المهم هنا راه درت بنجاله، وهنايا بغيت ندير سميتها تكتوكه. درت انا هنا الفلفله شويتها وغادي نقشرها ونديرها هي ومطيشه. زعلوك البنات كيجي زوين بهاد الطريقه هذه، يعني ملي كنشويه هو مطيشه كيجي زوين. وهنايا عندي الكفته رانا جبتها من الفريغو. المهم غنخليها حتى تطلق شويه وعاد غندير لها العطريه ديالها ونشويها. المهم البنات هنا عندي الماعن باقي ما شريتهمش صراحه. انا هادو الماعن ديال البارح، الماعن صراحه انا عندي ديال البارح. البنات راه هادشي البرد، راه الموت ديال البرد ما قديش صراحه نغسلهم. عرفتي راه مع المهم البنات البارح ما قديتش نغسل الماعن كما كتشوفوا معايا. يعني هنا عندي حساسيه تاع البرد صراحه، يعني ما قديتش. المهم نطفي ديال الحبوب والحكه يعني راه ما غسلتهمش. يلا دابا غنغسلهم، رانا درت الماء يسخن وعاد غنغسلهم. البنات هنا درت المهم الدنجال من بعد ما شويتو قشرتو درتو هنايا قطعتو، حكيت عليه مطيشه، درت ليه الثومه، وغادي نضيف ليه مازال هذا، نضيف ليه مازال العطريه، ونضيف ليه هذا القزبور وسميتو والمعدنوس والملحه. هنايا صافي درت هذه تكتوكه درت ليها القزبور، درت ليها سميتو معدنوس وداكشي ديالها كامل. هنايا سميتو زعلوك. فالبنات انا ما تعلمت هذه الطريقه ديال زعلوك، يعني الدنجال مشوي صافي وليت هي ديما اللي كندير، ولات هي المعتمده عندي. يعني احسن من ديك الطريقه اللي كنا كنديروا شحال هذه كنشدو الدنجال كنسلقوه وكنخلط داك الماء اللي فيه. وليت انا كندير هذه الطريقه هذه اللي كندير. والبنات هنايا الكفته المهم راه صافيه، راه يعني كيبقات شويه كنشد انا كنديرها في بلاصتي كنديرها هنايا. المهم دابا ناخذ داكشي اللي بغيت. البنات درت هنايا الكفته باش تشوى. هانتوما البنات الكفته من بعد ما شويتها غنضيف لها واحد شويه الزيت العود من الفوق حيت ناشفه، وغادي ندير ليها شويه تاع الكمون،
المهم البنات انا هنايا درت الحليب، درت مع السكنجبير، هذا السكنجبير هذا الخضر انا قطعته لحتو هكا وزدت ليه شويه تاع السكر. المهم هذا مشروب ساخن يعني على حساب يعني البرد يعني السعال، وغادي نعطي منه حتى لبنياتي. المهم نخليه تطلعوا الغليه شويه ونطفي عليه. وبالنسبه للبنات هنا راه دا العشاء، درت هادي، درت الكبده مشرمله، هذه الكبده ديال بيبي درت معها البصله ومطيشه ودرت لها الزيتون حامض ونخليها هكا طيب. وفي الاخر غادي نضيف لها شويه الكمون صافي نخليها طيب. نتوما البنات هنا الحليب، المهم البنات راه السكنجبير راه هو راه مزيان الدراري الصغار يعني مزيان البرد مزيان الكحه، فقالها الدكتور فايد يعني قال لك السكنجبير راه مزيان ولكن ماشي داك اللي كيكون غضره. سكنجبير هكا اللي يكون خضر دابا راه موجود يعني حاليا دابا راه وقته هادي كيكون في وقت البرد. ودابا انا نبردو هكا ونعطيه لبنتي. فهذا الخضر ما كيجيش حار بزاف بحال هذاك اللي غضره، اللي غضره كيجي حار بزاف، هذا لا، هذا بالعكس حتى المذاق ديالو كيكون زوين صراحه يعني احسن، لا احسن من اللي غضره يعني هكا بالليل. ولكن هذا المشروب هذا يعني يتشرب بالليل وتدخلوا تحت المنطقه. صافي دابا نعطيه ليها.